صباح الخير. ما صورت. رايح للشغل. ونضحك ولهنا ماشي شغلة وعلى طلعنا من هناك على النسيج. مر علي مر علي. ابو علاوي شلون؟ هذا المقاول مالتنا. هاي هذه جاي من السعودية. احنا بالاسكان وصلنا يم المعهد جامعة الفرات. والله يلا باي. حان الآن موعد الريوق، راح نتريق ونرجع. صارت الساعة 10:00. هذا اليوم شغلنا واليوم موت. هذا أمير وأمجد ويوسف. موت موت وعلي اليوم حر بعد ما أبي. اليوم حتى الحر جاية مالي ناسيها والله، مو ناسيها، دورت عليها بس ما لقيتها. وطبعا هسه البرودة كتلتنا، والله شاهد بالقوة جاي نشتغل من ورا البرد. استغفر الله رب العالمين. هي يعني شو نسوي، هذا امر الله، بدنا نعيش هيك. وهي كل ما جالها كل ما جالها جاي تبرد اكثر. ومن الساعة 12 لا كلش راح تصير باردة علينا. هذا امير بازوكا بعد ما اشوف اذا طلع. امير استاذ صلاح. طبعا خلصت الجقاير ورايح لابو المحل اجيبه، وانا هم جتني انا فرصة اروح اخذ بيها شوية نفس. شوفوا الشمس، شوفوا المنطقة. يعني اليوم احنا بالمنطقة النسيج نشتغل، فقط اهل الديوان يعرفون هذا المكان. حاليا احنا بالنسيج مو عمو؟ هاي بالنسيج. لا لا بالعرصات، مو نسيج. بالعرصات مال النسيج والله ما اعرف. المهم هو وصلت لابو التكان. يلا باي. اخيرا حصلت الجقاير، راح ارجع للشغل. هو هسه بس اكيد بس ارجع راح يكون يصيح اللي تاخرت. طبعا طولت بالنص ساعة عليهم. لكن العالم الجقاير هو بس ساعتين تقريبا. جزء اخوها ما اعرف. ما لقيت جقاير ما اشتريت والله ما اعرف. هذا الباكيت شو اسمه خل اعرف منه. هذا اوسكار ما اعرف شنو. اوه هذا لقيته. هلا بسرعة استعجل. وحاليا صارت عندنا استراحة نص ساعة، وإن شاء الله ما حد يشوف هذا المقطع، بس احنا نشاجر. هسه استاذنا طلب من عندنا نرتاح ونصعد 40 لوحة، وبهاي الشيء ما يصير زين. وهسه الساعة 12:29. وهذا امير بازوكا قاعد ما اشوف، ترى انا الصورة لا تطلع عندكم. منتظرين الاوامر تجي من القيادة العليا ونرجع. ماشي طلع. صايرة مجزرة هنا. فقط 40 لوحة ونخلص من العتم. هذا اللوح وهذا السير وهاي المقاصير وهذا 2 ب4 وهذا 3 ب3 وهاي ما ادري شو يسموها، وذيك الترايش، وهذا جيك، وهذا شيش، وهذا الشباك، وهذا انا وذاك امير، واثنين من اكلتهم. منتظرين فرج الله. هذا صعد الدرج وهذاك يوسف وهذا مين الجنات. لهنا وانتهت الحلقة ويانا، خلصنا الشغل. راح نستلم يومياتنا اليوم. باي. طبعا صارت الساعة 3:30، والله شاهد طبعا اليوم متنا تعب مثل ما جاي تشوفون، وما كملنا اليوم، يعني بقى الشغل على باكر، يعني اليوم ما راح نخلصه. هسه منتظرين اللي يجينا المقاول حتى يعطينا فلوسنا ونروح لهم، وباكر يلا نكمل. والاساتذة نزلوا جوا. تعبت ونعست حيل، قاعد ما اشوف، قاعد من 5 الصبح والله، صارت الساعة 3 ولسه ما اجى. ويلي والله تعبت. خلصنا الشغل وهسه احنا رايحين للبيت، مو للبيت والله، رايحين للبيت المقاول اخوي الغالب حازم. هاي من بازوكا، وهنا المقاولين طلعوا قدامنا، خوش مقاولين. انطونا يومية رحنا هسه للمقاول وما انطانا، انطبست للولد كله من ورا الجماعة مالتنا، ما انطونا اليوم. هلا ليش تغلط استاذ ليش؟ وصلت البيت، وهذا بيت كرار، هذا كرار ابو البث المباشر، هذا بيته، وانا هذا بيتي، ذاك بيت كرار، وانا هذا بيتي. يلا حبيبي مع السلامة، وصلت البيت.